السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل سليبر نسائي أو لكلوك نسائي سهل وبسيط لكن جميل في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هو ينول أعجابكم. فضل الله يسع أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نشتغل بخيوط سادة أو خيوط شنجاة ملونة، أو ندخل أكتر من لون في سليبر واحد أو لكلوك واحد. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين. أنا حبيت الألوان اللي معايا دي الأبيض والأورنج والبينك، هنطبق باللون البينك عشان يكون بس فاتح في التصوير، لكن أنا هعمل مع نفسي اتنين باللونين دول. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم مع الخيط متوسط السمك إبرة رقم 3.5 ملم. طيب في بنات بيحبوا يشتغلوا بأليس ديفا أو خيوط قطن رفيعة، هتشتغلي بإبرة رقم 2.5 أو 2 لغاية رقم 3، يعني ممكن 2.5 3 ملم بتشتغليه مع الخيوط الرفيعة. وبيختلف عدد الغرز معانا عن العدد اللي هتشتغليه بخيط رفيع. لو هتبتدي بخيط رفيع بتبتدي ب20 غرزة عمود بلفة في السطر الأول. لو هتشتغلي زينا هنشوف دلوقتي طبعا ايه احنا هنشتغل بكام غرزة عمود بلفة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بجيب الخيط بسيب منه مسافة، وعلى 2 من الأصابع ببتدي ألف الخيط على ايديا وارجع للخلف واجي تاني للأمام. بجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الإكس وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية، تكون عندي هنا حلقتين. بدخل بالإبرة بتاعتي تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية والف ايدي واخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة. بتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. طرف الخيط البداية بتحافظي عليه عشان تقفلي الدائرة في السحرية في النهاية. اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي وابتدي اشتغل زي ما احنا شايفين. علشان اشتغل داخل الدائرة السحرية، انا لو اشتغلت فيها دلوقتي الحلقة اللي معايا دي هتفك مني، يبقى الدائرة السحرية ما ينفعش اشتغل فيها قبل ما اقفلها. طيب بنقفلها ازاي؟ بلف الخيط واخرج منه من الحلقة دي كده، بكون عملت سلسلة. السلسلة قفلت لي الدائرة السحرية، وفي نفس الوقت هتكون جزء من ارتفاعنا للغرزة الأولى، أو لمجرد بس الارتفاع. وأنا مش حابة إن هي تكون يعني مش حابة السلاسل البداية تكون عمود معانا، فهرتفع كمان سلسلة عليها واحدة بس، وهعتبرها بس مجرد سنادة للغرز اللي احنا هنشتغلها، لكن مش من العدد اللي احنا بنشتغله يا بنات. تمام. اذا انت حابة ان هي تكون من العدد هتشتغلي ايه؟ سلسلتين على سلسلة اللي قفلنا بيها، يعني 3 سلاسل في البداية، وبتعتبريهم عمود بلفة. لكن انا مش هعتبرهم عمود بلفة، وبكرر عشان ما تتلخبطوش معايا في الاعداد. داخل الدائرة السحرية ببتدي اشتغل 16 غرزة عمود بلفة. لو احنا هنشتغل بخيط رفيع هنشتغل 20 غرزة عمود بلفة. تمام. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا كده حلقتين. بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده اشتغلت عمود، وبكرر لغاية ما بوصل 16 عمود. طيب يا بنات، في بنات ساعات بيقولوا لي الدائرة السحرية بتكون واسعة جدا مش بنعرف نشتغل فيها. شدي خيط البداية شوية، ضيق المركز او السنتر للمقاس او الحجم اللي انت حباه. 2 3 4 وبكمل لغاية ما بوصل 16 غرزة عمود. هكمل وارجع لكم. كده معايا 15 غرزة ودي رقم 16. نبتدي نعد بسم الله كده: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 في النهاية معانا 16 غرزة عمود بلفة. هبتدي بقى ايه؟ الخيط البداية هبتدي اشده، اقفل سنتر او مركز او منتصف الدائرة. هروح اقفل فين يا بنات بقى؟ انا مش هقفل في سلاسل الارتفاع الاتنين خالص، انا مجرد بس بعتبرهم سنادة تسند لي الغرز بتاعتي. بدخل فوق حرف الفي، تحت حرف الفي عفوا، للغرزة الاولى، وبخلي معايا كمان فوق الابرة الخيط البداية عشان ابتدي اخفيه معايا وانا بشتغل. هسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات كلها، الحلقتين اللي هما طبعا حرف الفي، والحلقة التالتة اللي هي ايه؟ الخيط اللي احنا بنخفيه، وكمان من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة بغرزة منزلق. طيب بالشكل ده بكون خلاص خلصت السطر الاول. السطر التاني بيكون كله تزايد انكريز على كل الغرز، يعني برتفع سلسلتين، 1 2، وفقط بنعتبرهم مجرد ارتفاع يا بنات. وانا بحب يعني حابة ان احنا نشتغل بالطريقة دي علشان خاطر ما تتلخبطيش في الاعداد وانتي شغالة. هلف الخيط وهدخل فوق الفراغ الاول اللي انا قفلت فيه هو اشغل 2 عمود كده، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2، وكل غرزة بتقابلني
بشغل فوقيها تزايد انكريز، يعني بشغل في الفراغ مرتين، 2 عمود بلفة فوق نفس الفراغ، 1 2 لغاية ما بلف الدوران بتاعي كله. احنا كان معانا 16، هيكون معانا 32 غرزة حشو في نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في النهاية زي ما احنا شايفين في نهاية السطر بروح لأول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي، ولو لسه معايا خيط البداية بخليه معايا طبعا لغاية ما يختفي خالص، واقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي بيكون بريد امامي وبريد خلفي، بريد امامي وبريد خلفي، برتفع سلسلتين ومجرد سلاسل ارتفاع فقط يا بنات زي ما قلنا مع بعض. طيب اول مكان عندي اهو العمود الاول، السلسلتين ماليش علاقه بيه، ممكن ادخل من تحت السلسلتين والعمود بس هيحسسني ان في فراغ هنا كبير في المكان ده، مش عاوزه كده. هدخل من قبل العمود. انا طبعا لما بشتغل امامي بشتغل من وش الشغل، ولما بشتغل خلفي بشتغل من خلف الشغل، تمام يا بنات. لكن لفه وعدد اللفات اللي بخرجها او بلفها على الابره هي بنفس طريقه العمود العادي او البريد العادي، وكلمه بريد هي نفس كلمه العمود. بلف الخيط، باجي من الامام، اول عمود عندي اهو هو اللي انا قفلت فوقيه بغرزه منزلقه، الفراغ اللي قبله بدخل منه وارفع العمود على الابره واخرج الابره من الفراغ اللي بعد العمود. هلف الخيط على الابره واسحبها تاني الخيط من تحت العمود نفسه. معايا 3 حلقات، بلف خيط واخرج من حلقتين يبقوا 2، بلف خيط واخرج منهم. العمود اللي جاي بيكون بريد خلفي او عمود خلفي، بلف الخيط على الابره وباجي بقى مش من الامام لا من الخلف، نفس الخطوات واحده. بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، بس المره دي مش هرفع العمود على الابره لا، هدفع العمود تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده بيكون خلف الشغل زي ما احنا شايفين. هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين تاني. عمود امامي او بريد امامي، بلف الخيط وده العمود اللي هشتغل عليه، بدخل من الفراغ اللي قبله وارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. هلف الخيط على الابره واسحبه واخرج بيه. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2 يبقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. اللي جاي بريد خلفي، باجي من خلف الشغل بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، ادفع العمود تحت الابره، اخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2 بقوا 2، بلف الخيط واخرج منه. وبكرر السطر بتاعي كله بريد امامي بريد خلفي لغايه ما اوصل لنهايه السطر بنفس العدد اللي معايا. رجعت لكم تاني وكده في نهايه السطر زي ما احنا شايفين. في نهايه السطر بروح لاول غرزه اشتغلتها وفوق الغرزه بقفل بغرزه منزلقه. برجع تاني بكرر، برتفع سلسلتين 1 2 ومجرد بس بنعتبرهم سلاسل ارتفاع، وارجع بعد كده ابتدي بقى اكرر من السطر اللي جاي لغاية ما اوصل للمكان اللي هو بيكون طبعا عند القدم نفسها. يعني وليكن ان دي القدم عفوا، يعني بتكون عندك هنا من عند الاصبع الكبير لغاية الجزئية دي اللي هي بتكون العظام الفاصلة طبعا، اللي هي طبعا الجزء الفاصل للقدم من الساق من فوق. بشتغل من هنا لهنا، ممكن بقى اشتغل من هنا لهنا على حسب المكان اللي انت حابه يكون مش متغطي بالشغل بتاعك. ممكن تشتغلي من هنا لهنا او من هنا لهنا او من هنا لغايه المكان الفاصل بالظبط اللي انت للكلوك زي ما انت حابه. انا هشتغل يعني هيكون تقريبا حوالي 12 سنتي بداية من بداية الشغل يا بنات. بنبتدي نقيس من بداية الشغل لغاية المكان اللي انا هبتدي اشتغله، هيكون حوالي 12 سنتي. وكل واحدة فيكم طبعا بتشتغلها على اساس ايه القدم او المقاس اللي هي حباه، لكن المقاس اللي احنا بنشتغل ده هو عامة في العموم مناسب لجميع السيدات او لكافة يعني المقاسات الكبيرة. هبتدي الف الخيط على الابره وهاجي للعمود الامامي، ببتدي ارفعه بقى، بدخل من الفراغ اللي قبله وارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده واشتغل عمود امامي عليه زي هو بنفس الشكل. ارجع العمود الخلفي هتلاقوه راجع للخلف، باجي من الخلف وابتدي اشتغل عليه عمود خلفي، وهكذا عمود امامي عمود خلفي او بريد امامي بريد خلفي لغايه ما بوصل للارتفاع اللي انا حباه. وزي ما قلت لكم الارتفاع دوت بيرجع لكم، ممكن تحبي ان انت تغطي وش القدم كله، فبتشتغلي لغايه ما توصلي للمكان الفاصل طبعا للقدم باي عدد انت حباه او باي مقاس انت حباه. اما في بنات بتحب تبين جزء من الجزء دوت او تخليه مش متغطي بالصوف، فبتسيب جزء من القدم بيكون باين شويه زي الشوز، يعني لو زي الاحذيه اللي احنا بنلبسها. هسيب لكم الاختيار، لكن انا هشتغل حوالي 12 سنتي. هكمل بقى بنفس الطريقه وبقفل طبعا في نهايه السطر بغرزه منزلقه، وبرجع ارتفع سلسلتين وبكرر بريد امامي بريد خلفي بريد امامي بريد خلفي، فوق البريد الامامي بريد امامي، فوق الخلفي بيكون عندي خلفي لغايه ما اوصل للجزئيه دي وارجع لكم تاني نكمل مع بعض.
رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين ده الجزء طبعا اللي احنا بنبتدي نكونه لبداية القدم. وعاوزة اقول لكم على حاجة، احنا بنقسم مقاس القدم لجزئين، بناخد التلت نشغل بيه الجزء الامامي، والتلتين بيكونوا الجزء الخلفي. وبالنسبة طبعا للدوران اللي حوالين القدم بردك بيكون التلت ما بشتغلش عليه في المرحلة اللي جاية، والتلتين بشتغل عليهم، هنشوف دلوقتي ازاي. اشتغلت هنا معاكم زي ما احنا شايفين 12 سنتي. ببتدي اقيس من عند المكان الابيض اللي قبل الزيرو، مش من عند الزيرو، بالشكل ده 12 سنتي. تمام يا بنات؟ طيب في المرحلة اللي جاية بس نقفل السطر الاخير في اول غرزة، بدخل بقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. لو الشغل عندكم مكان البداية والنهاية واضح وهيبان معاكي ومش هيكون لطيف، هتبتدي تقصي الخيط من المكان ده وتخليه كده في الكعب بتاع القدم، وتبتدي تشتغلي على وش ايه الشغل. انا زي ما احنا شايفين اهو، بصوا مكان البداية عندي مش واضح، وده نتيجة السلسلتين اللي احنا كنا بنرتفعهم قبل كل غرزة، فبالتالي انا هخليها على جانب الشغل، فمش هتبان معايا خالص، وهتبان ان هي خط ايه من الخطوط. بصوا كده، ده مكان البداية عندي اهو. لو انا جيت للناحية دي هتبصوا تلاقوا نفس ايه الشكل هو هو، ومفيش اي فرق خالص واضح عندي. لكن لو انت هتحسي ان مع شغلك هيبان مكان البداية، خلاص هتقصي الخيط هنا وتعملي الشغل بتاعك، تخلي ايه المكان اللي انت ابتديتي ونهيتي فيه او ختمتي فيه تخليه تحت عند الكعب. تمام يا بنات؟ طيب بما اننا هنبتدي بقى نشتغل بالشكل ده، هبتدي اعمل حاجة زي ما قلت لكم، هقسم العدد اللي عندي تلت وتلتين، نتجاهل الاتنين عمود، الزيادة بسيبها مع التلتين. تمام؟ هاخد تلت، نعتبر ان احنا معانا 30، احنا معانا 32. ناخد تلت منهم هيكونوا 10. طيب هاجي هنا، بس انا عايزة محتاجة اشتغل، ده عندي مكان البداية، بسيب 1 2 وهبتدي اضيف الماركر بتاعي اهو من هنا، وبعد هنا عندي ده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. في رقم 10 هبتدي اضيف الماركر. مش محتاجة اكتر من 10 غرز يكونوا عندي في واجهة السليبر او اللكلوك. زي ما احنا شايفين مساحة كافية قد بالظبط ايه الجزء اللي هو الامامي من القدم. لو حابة تاخدي كمان معاكي غرزة او غرزتين مفيش اي مشكلة، هيبقى هتاخدي مثلا 12 وهيكون معاكي 20 غرزة، هتسيبيهم بقى تشتغليهم للخلف. لكن انا شايفة ان المقاس ده كده مظبوط تمام. طيب انا بما اني واقفة هنا ومش هقص الخيط، طبعا انا عارفة ان في بنات بتعمل مشروع اللكلوك ده او السليبر، وبعض طبعا العاملات بيضطروا يرجعوا لها وتفك يا عين البنت وتركب، وتضطر تقص كتير والخيوط تبوظ معاه. انا ما بحبش ان احنا نقص كتير، بحب ان احنا نشتغل القطع كلها بالخيط سليم زي ما هو، حتى كمان عشان الفينش في النهاية يكون سليم. زي ما احنا شايفين انا وصلت لغاية فين بالمنزلقة بتاعتي، مشيت بمنزلقة مرتين لغاية ما وصلت للغرزة اللي قبل الماركر دي. مكان الماركر مش هشتغل فيه، ومكان الماركر هنا كمان مش هشتغل فيه، والغرز اللي في المنتصف كمان مش هشتغل فيه. من المكان ده ببتدي ارتفع 1 2 والف شغلي الناحية التانية، واشتغل في نفس الفراغ هو عمود بلفة. او انا بعمل ايه يا بنات، بشتغل 3 سلاسل وبعتبرهم اول عمود بلفة عندي، ايا كان تحبي ايه او تفضلي ايه زي ما انتوا عاوزين. بس في الجزئية دي انا افضل ان احنا نشتغل 3 سلاسل. تمام؟ اني بشتغل ال3 سلاسل وبعتبرهم عمود بلفة. طيب انا خلاص مش همشي الجهة دي، هعمل ايه؟ هلف شغلي الناحية دي، لاني انا كده كده بشتغل جهة اليسار. تمام يا بنات؟ اذا انا هبتدي اشتغل على الغرز اللي جهة اليسار. اشتغلت انا كده على المكان ده اهو اللي هو كان العمود ده، هروح للعمود اللي قبله وابتدي اشتغل عمود عادي. خلاص بقى المرحلة اللي جاية ببتدي اشتغل اعمدة عادية، وبعد كده بشتغل عمود على اللي بعده، وهكذا لغاية ما بوصل للجهة المقابلة ليا من الشغل. ده المكان اللي انا بشتغل فيه اهو بالشكل ده، وبمشي على كل غرزة. بصوا تحت حرف الفي يمكن بس اول فراغين عندي او 3 عشان فيهم غرزة منزلقة فبيكون صعب، فبنزل اشتغل من تحت المنزلقة. تمام؟ او باخد الحلقة الخلفية منها، هدخل تحت الفراغ عادي واشتغل عمود بلفة
عادي دي خالص لغاية ما بوصل للجهة اللي هي طبعا مكان الماركر التاني. عمود فوق كل عمود بيقابلني. خلاص انا في المرحلة دي خلاص العمود مفروض، ولا امامي ولا خلفي. هكمل بقى لغاية ما اوصل للماركر التاني وارجع لكم نكمل مع بعض. كده رجعت لكم، وده اخر غرزة هشتغلها، الغرزة رقم 22 بالشكل ده. خلاص انا كده اشتغلت الجزئية اللي المفروض هشتغل عليها باقي اللكلوك، اللي هو طبعا بيكون الجزء الدائري ده اللي حوالين الكعب. طيب وصلت كده خلاص لمكان الماركر. انا ما بشتغلش مكان الماركر ولا هنا ولا هنا ولا الغرز اللي في المنتصف دي. طيب هنعمل ايه؟ برتفع 1 2 3 وبعتبر نفسي اشتغلت فوق الغرزة الاخيرة، ولما بلف شغل الناحية التانية بتكون الغرزة الاولى بالنسبة لي. تمام؟ يعني الفراغ الاول دوت انا مش بشغل فيه، بروح بقى للفراغ رقم 2 وابتدي اشغل عمود بلفة فوق كل فراغ يقابلني، وبنمشي عكس عقارب الساعة. بفضل بنفس الطريقة دي رايح جاي رايح جاي رايح جاي، مرة بشتغل كده ومرة بعد الشغل وارجع اشتغل كده، وهكذا. يعني بتشتغلي على الوش ده شوية وبتشتغلي على الوش ده شوية، وهكذا لغاية ما بوصل لإيه يا بنات؟ زي ما قلت لكم المقاس بالنسبة للعرض بنقسمه تلت وتلتين. زيادة بالنسبة لعدد الغرز، لو عندك غرزة او غرزتين ادي الزيادة للجزء اللي بيكون قاعدة اللكلوك. بالنسبة طبعا لطول القدم بتقسميه بردك تلت، اللي هو بيكون عند منطقة اللي هي بداية من الأصابع للجزء طبعا اللي بيكون فيصل عند القدم، والتلتين بيكونوا الجزء اللي هو بقية الكعب أو القدم للمقاس اللي انت حابة تشغليه. هكمل بقى حوالي، كمان أنا كده اشتغلت معاكم سطرين، بكمل السطر التاني طبعا، وبعد كده ببتدي أكمل لغاية ما بوصل لنهاية الكعب أو مكان نهاية القدم. يعني نقول حوالي 12، او نقول كمان على الاتنين دول نشتغل كمان 12. مش بيكون كتير على فكرة، لان انت عندك هنا غرزة البريد الامامي والبريد الخلفي بتكون قصيرة شوية عن طول البريد العادي او اللي هو العمود العادي. لو ناخد بالنا ان احنا هنا اشتغلنا مجموعة سطور كتيرة ما ادتناش مساحة كبيرة، ده لان البريد الامامي والبريد الخلفي بيكون عامل زي المطاط شوية، فبتكون قصيرة القامة. اما العمود العادي المفروض بيكون بيدينا طول اطول. فهشتغل ايا كان بقى العدد اللي هنشتغله، هنشوف هنوصل لكام سطر. لما ارجع هقول لكم هم كام سطر وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني، وهنا اشتغلت 7 سطور. وبعتذر عشان انا لخبطت في حاجه مهمه جدا يا بنات، احنا بنقسم القدم تلت وتلتين فعلا، بس انا قلت لكم احنا بنشتغل هنا التلت وهنا التلتين. لا العكس صحيح يا بنات، عفوا سامحوني. التلت بيكون هو الجزء الاخير من القدم، والتلتين بيكون الجزء الاولاني من القدم. احنا بديهيا لو شفناها هنلاقي طبعا ان الجزء الاولاني من القدم هو اللي بيكون اكتر، فسامحوني على الجزئيه دي. لكن هي نفس التقسيمه، لكن الجزء الاكتر بيكون هو جهه الامام من القدم. كده اشتغلت كام سطر؟ هنعدهم. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7. اذا حابين اكتر احنا بنشتغل على القدم نفسها يا بنات. يعني ممكن لو الشخص قدامك بتشتغلي عليه هو مباشرة، البنوتة او السيدة قدامك بتشتغلي عليه مباشرة. لو مش قدامك خلاص بتاخدي المقاس بالمتر او طبعا بالسنتيمتر وتبتدي تقيسي عليه. طيب في المرحلة دي انا عايزة اقفل بقى الجزء ده، هعمله ازاي؟ هجيب الشغل عكس بعضه بالشكل ده زي ما احنا شايفين. تمام؟ وعندي هنا الغرز اهي، باجي دي اول غرزة هرتفع بس سلسلة واحدة بس تديني مسافة اعرف اشتغل. اول غرزة هي غرزة السلسلة، تالت سلسلة ارتفاع من الجهة دي، بدخل فيها بالشكل ده، وهروح لاول غرزة الجهة التانية، هدخل تحتها بردك واسحب الخيط واخرج من تحتها وتحت الحلقة دي وتحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. تمام؟ هبتدي اقسم بقى العدد ده. انا كده اشتغلت على اول واحدة، هنا عندي 2 3 4 5 6 7 8، واخر 4 غرز هنشتغلهم مع بعض. بدخل في الحلقة الخلفية من عندي والحلقة الامامية من الجهة التانية. عفوا يا بنات، انا هدخل في الحلقة الامامية من عندي اهي، اول غرزة معلش عشان هي بس في البداية. هدخل في الحلقة الامامية من الاول واحدة، والحلقة الخلفية من الغرزة اللي خلفها، واشغل غرزة منزلقة بالشكل ده. تاني، امامي مع خلفي ومنزلقة، امامي مع خلفي ومنزلقة، لغاية ما اوصل لاخر
4 غرز، ولو العدد معاكي فردي بتشتغلي اخر 3 غرز مع بعض. ده لان الجزء طبعا عند القدم، كعب القدم ما بيكونش حاد كده بالشكل اللي احنا عايزينه، وياخد شكل من التدويره شويه. كمان غرزه امامي مع خلفي، وبعد كده هندخل هنا اهو بالشكل ده عندي كلهم اهو، بسحبهم مع بعض. خلاص ارتفاع سلسلة. اذا حابة تقصي الخيط هنا مفيش مشكلة، مش حابة هتمشي بردك بمنزلقة لغاية ما توصلي تاني لقمة الشغل. وده بيأكد على شغلك اكتر وانتي ماشية لغاية ما بوصل تاني لمكان البداية عندي هنا اهو. ابتدي بقى ادخل هنا في القمة بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب من المكان ده خلاص بقى ببتدي بقى اجيب ده المكان ده في الداخل. خلاص شايفين بقى انا عندي هنا ده الحلقة اللي انا كنت بسيبها من هنا، والحلقة اللي كنت بسيبها من هنا، وخط الخياطة اللي في النص بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. طيب لغاية كده وخلاص. لا، اخر سطر بقى بنفنش بيه اللكلوك بتاعنا. ارتفاع سلسلة، وفي نفس المكان بشغل غرزة حشو او غرزة نصف عمود ايهما تفضلين هتشتغليها على السطر الاخير. بالنسبة طبعا للشغل عندي هنا بيكون على عرض العمود. اشتغلت هنا في قمة العمود غرزة، هشتغل في داخل العمود نفسه كمان غرزة. مش هشتغل 3، هو طبعا ارتفاع العمود 3 سلاسل يعني تشتغلي 3 مرات، بس انا مش عايزة ازود عدد الغرز، عاوزة الجزء الاخير يكون كده مديني شكل حلو كده ومش زيادة. هشتغل فوق قمة العمود غرزة حشو، وداخل جسم العمود نفسه بدخل واسحب الخيط واخرج واشغل غرزة حشو. بيكون معايا حلقتين زي ما احنا شايفين، بلف خيط واخرج منهم. تاني بكرر معاكي حلقة بدخل قمة العمود رأس العمود، هسحب الخيط وهخرج معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. جسم العمود نفسه بدخل والف الخيط واخرج واسحب من الحلقتين الباقيين عندي، وبلف المكان ده كله. هنا طبعا بيكون عندي غرز طبيعية مكان ال10 غرز، بمشي بالشكل ده لغاية ما اوصل لهم. بحاول ما اشتغلش من تحت العمود نفسه علشان خاطر ما يتسحبش معايا لفوق يا بنات. نلاحظ التكات او التركات البسيطة دي، بشتغل على جسم العمود نفسه. عفوا باخد حلقة او حلقتين من دي كده اخر عمود عندي. معلش هي بتكون ضيقة شوية وصعبة، بس صدقوني بتكون كده احلى وافضل. طيب انا هنا في المكان ده هعمل ايه؟ انا هنا اشتغلت غرزة، هاخد كمان بصوا بقى هدخل في اخر سلسلة موجودة عندي من العمود ده، هسحب الخيط واخرج معايا حلقة. مكان الغرزة اللي انا كنت شغلاها هدخل هسحب الخيط وهخرج معايا حلقة. مكان الماركر الاول هدخل هسحب الخيط واخرج معايا حلقة. المكان ده معايا كده 4 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما ال4 مع بعض. ليه؟ عشان انا اخد المكان ده كده الدائري ده مع بعض في حلقة واحدة من فوق، ونمشي بشكل طبيعي بقى على الغرز اللي عندي. الغرزة الاولى خلاص اشتغلت فيها، هروح بقى للغرزة رقم 2 اهي. دي كانت الخلفية، يبقى دي الامامية صح. اشتغل فوق كل غرزة بالشكل بقى العدل اهو. غرزة واحدة 2 كده اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وبرجع اكرر بقى اللي انا عملته في الجهة التانية في الجهة دي. بدخل فوق الغرزة رقم 10 اسحب الخيط واخرج تمام. ادخل في الغرزة اللي بعدها اللي احنا شغالين فيها العمود الاخير ده، اسحب الخيط واخرج. ادخل في داخل جسم العمود نفسه بقى على سلسلة من السلاسل، اسحب الخيط واخرج معايا 4 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما ال4 مع بعض. تمام يا بنات. وبفضل بقى بمشي بغرزة حشو على كل الغرز لغاية ما بوصل لنهاية المكان. هنا عندي نفس المكان البداية، وارجع لكم تاني نشوف شكل اللكلوك مع بعض. رجعت لكم تاني في النهاية. بدخل فوق اول غرزة حشو اشتغلتها، بدخل تحت الضلعين الامامي والخلفي تحت حرف الفي كامل، اسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي عند الابرة،
وبلف الخيط وبخرج من الحلقة دي بالشكل ده، بسيب 10 سنتي، وبعد كده بإبرة التنظيف بخيط الخيوط الزيادة بالداخل. ده بيكون طبعا الشكل النهائي للكلوك بتاعنا النهاردة زي ما احنا شايفين. بصوا حتى الاماكن اللي احنا البداية والنهاية مفيش حاجة باينة خالص، وهنا حتى كمان سطر البداية والنهاية عندي مش واضح خالص زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة الفيديو. طبعا بتزيني بزهرة، بوردة، او بفيونكة، او باي حاجة انت حابة تزيني بيها، ولو مش حابة تزيني هو لوحده شكله حلو جدا وجميل. طبعا احنا لما بنيجي نرتديه او نلبسه هتبصوا تلاقوا طبعا ان الشكل عندك من تحت بيكون المسامات ضيقة، ومن هنا بيديكي الشكل ده، تحسي ان طبعا ايه مكان الغرز الخلفية بيكون اوسع، بيدينا شكل جمالي مميز وجميل. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا تدعموني بلايك وشير. اذا طبعا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.